الناس لحقت وين قال لك هادو دعاوي تاع الناس باش بالماضي غادي نهضروا الجزائر ماشي مليح. لحقت وين تروح اقصى درجه تاع الحق او راح بالماضي. ال football تاعنا يزيد يروح مع هادو العباد، لازم هادو يروحوا. ماشي problème في مدرب، ماشي مدرب والله ما مدرب ولا لاعبين. هادو يكسروا الفريق الوطني كيما كسروا حاليلوزيتش، كاين اللي كسروا غوركيف، ما يخلوا حتى واحد. c'est المرحلة اللي عشتها c'est هذه l'équipe تاع بالماضي. وحبه ما نحبها وكاري. نعم. دوكا قول لي بالماضي مامو نلحو في 2019، c'est grave والله غير c'est grave. كي تشوف ماندي البارح تغيدك عمرك. الناس طيح، قلت لك الناس وين تستشفى على انسان تفكر شوية، هذا انسان ماهوش صهيوني.